السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في قناتي هانور آرت. النهاردة هعمل شنطة موديل جديد بالكنفا بلاستيك وخيط سلسلة ألفا. الشنطة دي هتكون شنطة بسيطة وفكرتها سهلة، والغرز فيها بسيطة جدا وكررتها أكتر من مرة. هستعمل شبك مربعات كبيرة 4 مللي مقاس 60 في 40 سنتيمتر. قصيت الشبك ل5 قطع أساسية، دول قطعتين أساسيتين اللي هشتغل فيهم الغرز، وحددت علامات لتقسيم الغرز. القطعتين قد بعض بالظبط، هوضح كل المقاسات بالتفصيل. ودي قطعة قاعدة الشنطة. القطعة دي بتكون برضو محدد عليها العلامات بتاعة تقسيم الغرز، وقطعتين لجوانب الشنطة. ودي المقاسات بالسنتيمتر وعدد المربعات لكل قطعة من القطع الأساسية للشنطة. قسمت الغرز، أعد من أول مربع 1 2 3 4 5. أعد من عند العلامة مرة تانية 1 2 3 4 5. أعد من عند العلامة مرة تانية 1 2 3 4 5. أعد من عند العلامة 1 2 3 4 5، وهكذا، ولغاية لما أحط 9 علامات على الشبك بالعرض. أعد بالطول من أول هنا 1 2 3 4 5، أحط علامة، أعد من عند العلامة 1 2 3 4 5. أعد من عند العلامة 1 2 3 4 5، وهكذا بكمل العد بنفس الطريقة برضو لغاية لما يكون عندي 8 علامات. يبقى أنا عندي 8 علامات بالطول و9 علامات بالعرض. لو عديناهم هنلاقي إن ده العدد بتاع العلامات اللي احنا هنقسم عليه الغرز. قصيت قطعتين لإيد الشنطة، إيدين للشنطة هركبهم في الشبك، ودي المقاسات بالسنتيمتر وعدد المربعات. القطعتين ممكن أستبدلهم بإكسسوار أو بسلسلة مختلفة لإيد الشنطة. هشتغل في الشنطة بخيط اسمه خيط سلسلة ألفا. الخيط ده هحتاج منه تقريبا بكرة وربع، فيعني دايما أي شنطة بقصها لازم يكون عندي بكرتين خيط. عرض الخيط على المزورة هيكون حوالي 4 مليمتر، فهسحب من بكرة الخيط حوالي متر أو متر ونص، وهقص الخيط. وبعد كده لازم يعني ألسع طرف الخيط بالنار علشان ما يسرفلش. وبالنسبة لبداية الخيط مش هستعمل إبرة كنفا لأن المربعات كبيرة مش محتاجة، فهحدد طرف الخيط بالنار لغاية لما يكون شبه الإبرة، وهبدأ أشتغل بيه. بدخل الخيط في أول مربع فوق تاني علامة، بسحب الخيط وبدخله في المربع اللي جنب العلامة على طول، وبسحب الخيط وبفرده كويس. طرف الخيط من الناحية التانية بثبته بإيدي وبدخله ما بين الغرز. بكمل في المربع اللي بعده بالطول واللي بعديه بالعرض. بكرر نفس الغرز بنفس الترتيب في المربعات اللي بعد كده بالطول وبالعرض، فهكمل لغاية لما أوصل لنهاية الصف. طول ما أنا بشتغل بخلي بالي إن أنا أفرد الخيط كويس جدا على الشبك، سواء من الناحية اللي قدام أو من ظهر البلاستيك. لازم الخيط يكون مفرود ما يكونش مبروم، وبكمل الغرز لغاية نهاية الصف. هوقف في الجزء دوت علشان أدي مساحة لربط إيد الشنطة. هبدأ في العمود الغرز التاني. العمود دوت بيبدأ من نفس المربع اللي أنا بدأت فيه في بداية الغرز، من أول مربع فوق العلامة الحمراء، بعد كده المربع اللي جنبيه بالعرض، وهكذا المربع التاني والمربع التالت.
بكمل الغرز. هي غرز طبعا غرز مائلة، هتستمر بنفس الترتيب، بس أنا مش هعمل عمود طويل زي اللي عملته في الأول، أو الغرز مش هتستمر بالطول. الغرز هتستمر بالعرض. لما أعد من العلامة الحمراء 1 2 3 4 5 من أول المربع الخامس هبدأ أشتغل في الغرز بالعرض. نفس العمود اللي أنا عملته في الأول عمود الغرز بالطول هو هكرره ولكن بالعرض. أوضح مرة تانية، بعد من أول مربع العلامة الحمراء 1 2 3 4 5. الصف ده شايفين بالعرض، الصف ده هكمل في الغرز لغاية نهاية الصف. كملت الغرز، وصلت لنهاية الصف. هبدأ دلوقتي أقفل عمود الغرز. هتكون بداية الصف شبه نهاية الصف بالظبط. بقفل العمود عند العلامة اللي أنا حطاها في الأول بالشكل ده. أنا دلوقتي بشتغل بالعرض، يعني أنا عارفة إن الاتجاهات هنا ممكن مع التصوير تكون مش واضحة، بس أنا دلوقتي بشتغل بالعرض وبقفل عمود الغرز. وده نمط الغرز اللي هنكمل بيه في الشنطة سواء كان بالطول أو بالعرض. هعمل عمود غرز زيه بالظبط، وهتكون بس الاختلاف في اتجاه الخيط. اتجاه الخيط دلوقتي هيكون عكس اتجاه الخيط اللي قبليه، او عكس اتجاه عمود الغرز اللي قبليه. هلاحظ هنا ان انا بدخل الخيط في نفس صف العلامة، يبقى صف العلامة ده هو الصف اللي بتشترك فيه الغرز مع بعضها. يبقى هكمل عمود الغرز زي العمود اللي قبليه بالظبط بنفس النمط، ولكن الغرز هتكون او اتجاهات الخيوط هتكون عكس الاتجاه، ومش هوصل لنهاية الصف، هوصل عند علامة معينة واقفل عمود الغرز. هقفل عمود الغرز عند صف العلامة الخضراء عند الصف ده. يبقى من أول هنا صف العلامة الخضراء هبدأ أقفل عمود الغرز. الغرزة دي هي غرزة سلم مش غرزة سلالم، يعني هو هيكون عواميد الغرز بتتقابل بشكل في النهاية هتديني شكل سلم، وهيكون واضح في الآخر. بس تقسيمة الغرز مهمة علشان أعرف أنا هقفل العمود فين بالظبط. لما الخيط بينتهي بقص طرف الخيط وبجيب خيط جديد وبلزقهم مع بعض بالنار. طرف واحد بس هو اللي بلسعه والطرف التاني لأ، فبلزقهم مع بعض بالشكل ده. بعد كده بقفلهم كويس وبديهم لسعة خفيفة علشان أقفل السرفلة اللي بتكون موجودة بعد ما لزقت الخيوط، وبكده تكون الخيط مشدود كويس وثابت. فهشد الخيط واسحب خيط جديد وابدأ اعمل هنا عمود غرز زي العمود اللي قبليه بالطول. العمود هيكون بنفس النمط ولكن هيكون عكس الاتجاه. يبقى دلوقتي انا بشتغل، لو بنلاحظ كده نشتغل ما بين العلامتين، العلامة الحمراء والعلامة الخضراء.
بشتغل فيهم عمود من الغرز بنفس الطريقة ولكن عكس اتجاه العمود اللي قبليه. هكمل الغرز واوقف، بعد كده هاجي من الناحية التانية برضو هعمل عمود غرز يكون عكس اتجاه العمود اللي قبليه بنفس الطريقة، وهوقف عند علامة معينة بحيث في النهاية يكون عندي شكل سلم من الغرز، وهكمل من الناحيتين بنفس الطريقة. هقفل هنا عمود الغرز عند رابع علامة، العلامة الحمراء دي هي رابع علامة في الصف، فهقفل عندها الغرز. يبقى العلامات بتديني تقسيمة متساوية، بتخلي الغرز واضحة، بعرف انا هقفل فين كل عمود، فده في الاخر بيديني شكل مظبوط. دلوقتي هبدأ اشتغل بالطول، وهنا برضو هتكون الغرز عكس اتجاه الصف اللي قبليه، وهكذا. يبقى مرة هشتغل بالطول ومرة هشتغل بالعرض، وبوقف عند علامة معينة وامشي بالترتيب بحيث ان هي تديني شكل سلم في النهاية. هكمل السلم بالترتيب ده، وهقفل الصفوف في الصفوف العلامات زي ما احنا شايفين. كل علامة هي يعني قافلة صف أو قافلة عمود من الغرز، كل علامة بتقفل لي عمود من الغرز. القطعتين اللي أنا قصيتهم لإيد الشنطة عملت فيهم نفس الغرز أو عواميد الغرز المائلة اللي عملتها في الشنطة بالظبط، هي مفيش أي فرق. وسبت هنا 10 مربعات، يبقى أنا عندي 10 صفوف أو 10 مربعات هركبهم في ظهر الشبك. فهبدأ دلوقتي أكمل الغرز اللي أنا سبتها وأركب فيها الشبك بتاع إيد الشنطة. هسيب كام صف بالعرض؟ هسيب 3 صفوف، يبقى أنا هنا من ناحيتين هركب إيد الشنطة
وهركبها في المكان ده بالظبط بعد ما اسيب 3 صفوف من الجنب. يبقى هكمل هنا الغرز وبركب الشبك مع بعض وبتعامل معاه ان هو قطعة واحدة. يبقى انا بحط القطعتين مع بعض وبكمل غرز بشكل طبيعي جدا لغاية لما تثبت، وبكمل عمود الغرز لغاية النهاية. بس بخلي بالي ان ايد الشنطة بتكون متركبة على مسافات متساوية. فانا هسيب 3 صفوف من الناحيتين وبعد كده بركب ايد الشنطة. لما بستمر في الغرز هلاحظ ان ايد الشنطة بدأت تثبت والقطعتين كأنهم قطعة واحدة بالظبط، وبتبقى الغرز اسهل وبكمل لغاية لما اقفل الصف. بعد ما بثبت ايد الشنطة بعمل غرز على اطراف البلاستيك، بدخل الخيط في كل مربع موجود في الطرف وبلف الخيط حواليه لغاية لما اغطي البلاستيك تماما بالخيط. ده بيكون بس في ايد الشنطة، اما الجزء اللي فوق مش بعمل فيه اي غرز دلوقتي، بس بقى في الاخر. وصلت للناحية التانية هعمل برضو عمود من الغرز بنفس الترتيب اللي عملته، كأني بعمل سلم من الغرز. وزي ما احنا شايفين هنا من ظهر الشبك مش باين ان في قطعة تانية ثابتة او عاملة شكل مختلف. فهنا عملت عمود. هبدأ دلوقتي أقفل سلم الغرز، هقفله بمربع من الغرز المائلة. العلامة الصفراء والعلامة الموف هعمل ما بينهم مربع غرز. المربع ده هتكون اتجاه الخيط فيه عكس اتجاه عمود الغرز اللي قبليه.
بعد ما انتهيت من سلم الغرز فاضل بس عمود أخير من الغرز هيكون في نهاية الشبك، وزي ما احنا شايفين الغرز واخدة شكل مستطيلات أو عواميد بالطول وبالعرض، وبتديني شكل السلم اللي احنا شايفينه. فهكمل العمود لغاية النهاية ونشوف شكل الشبك هيكون عامل ازاي. زي ما احنا شايفين ده هيكون شكل الغرز في النهاية، وازاي العلامات سهلت عليا تقسيم الغرز وتخليني ما اتلخبطش وانا بعمل سلم الغرز بالشكل ده. فبعد ما بنتهي من الغرز بقص الخيط وبلزقه بالنار، وده هيكون شكل الغرز من ظهر البلاستيك. وده هيكون شكل القطعتين الأساسيتين للشنطة، الاتنين زي بعض بالظبط بعد ما ركبت فيهم الإيد، مفيش أي اختلاف، شكلهم جميل والغرز متساوية. هبدأ دلوقتي أعمل الغرز في جوانب الشنطة. عملت عواميد من الغرز بحيث إن هي تديني شكل سلم، بس هنا سبت 6 مربعات. من أول هنا بعد هلاقي إن أنا سبت 6 مربعات علشان أدي صف زيادة لتركيب الحلقة المعدنية أو لخياطة الحلقة المعدنية. فهبدأ في الصف الزيادة اللي أنا سبته ده، هبدأ أخيط الحلقة المعدن، وطبعا بدخل الخيط في آخر صف انتهى فيه الغرز وبعديه من الناحية التانية، وبكمل الخياطة لغاية لما أثبت الحلقة المعدن أو أثبت الجونش. نفس الفكرة اللي عملتها قبل كده هكمل الفراغات دي بمربع من الغرز المائلة ومستطيل من الغرز المائلة.
هدخل الخيط في كل مربع موجود في الطرف واعمل غرز على اطراف البلاستيك. انتهت الغرز في جوانب الشنطة، وقاعدة الشنطة أخدت نفس شكل الغرز، وكده انتهيت من الغرز في كل الأجزاء الأساسية للشنطة. قصيت 4 قطع لتركيب السوستة المعدن. دي كده المقاسات بالسنتيمتر وعدد المربعات، وعملت فيها غرز مائلة زي اللي عملتها في الشنطة. الغرز هتكون على قد المربعات اللي أنا قصيتها. بنفس الطريقة بسحب الخيط من تاني مربع بالعرض، وبسحب الخيط وبدخله في تاني مربع بالطول، وهكذا بكمل الغرز لنهاية الصف. بعد 3 مربعات، بعد كده أبدأ أربط القطعتين مع بعض، وبكمل الربط لنهاية الصف. بعمل غرز على أطراف البلاستيك الجزء القصير بس، الجزء ده اللي هيتخيط فيه السوستة، أما الجزء الطويل فمش هعمل فيه أي غرز. من الناحية التانية
بكمل الغرز بنفس الطريقة لغاية لما تنتهي بالشكل دوت. بعد ما انتهيت بجيب السوستة وبحدد لها طول على قد عرض الشنطة. بعد كده بقص السوستة واركب ليها الجرار. بجيب إبرة وخيط ملابس وبخيط السوستة من الناحيتين. بعد ما انتهيت من الخياطة بجيب قفل نهاية السوستة وبدخله في طرف السوستة وبثبته بمسمار أو بضغط عليه بالبنزة. ممكن أستعمل صمغ في التثبيت. بعد ما انتهيت ده هيكون شكلها وهتتخيط في الشنطة لما أخلصها. قصيت البطانة لكل جزء من أجزاء الشنطة. حتى السوستة قصيت لها قطعتين وهيتخيطوا في ظهر الشبك بالشكل ده. كل جزء من أجزاء الشنطة عملت له بطانة. عملت بطانة لقاعدة الشنطة والجوانب والقطعتين الأساسيتين للشنطة.
قبل ما اخيط البطانة بتأكد ان اطراف الخيوط قصيتها ولزقتها في ظهر الشبك. بعد كده بجيب القماش وبتنيه وبثبته بمشابك او بدبابيس. بستعمل ابرة وخيط ملابس وابدأ اخيط البطانة مع خيط السلسلة. بكمل الخياطة في كل الأجزاء بنفس الطريقة، وده بيكون شكل البطانة في كل جزء من أجزاء الشنطة. برتب أجزاء الشنطة علشان أخيطها مع بعض، والربط بيبدأ من قاعدة الشنطة مع باقي الأجزاء. بدخل الخيط في أول مربع موجود في الزاوية عند قاعدة الشنطة، وبدخله في المربع المقابل ليه لجنب من جوانب الشنطة، وبسحب الخيط. بعد كده ببدأ أربط كل مربعين مع بعض، وطرف الخيط بيدخل ما بين الغرز.
بعد ما انتهيت من الربط بدخل الخيط في زاوية أول مربع موجود عندي في الجزء الأساسي للشنطة بالشكل ده. بدخل الخيط مرة تانية في أول مربع دخلت فيه الخيط عند قاعدة الشنطة، يبقى بخلي بالي من زوايا قاعدة الشنطة الخيط بيدخل فيها مرتين. بعد كده بكمل الربط بشكل عادي، كل مربعين بربطهم مع بعض. بكمل الربط بنفس الطريقة، وده بيكون شكل ربط كل أجزاء الشنطة مع القاعدة، كلهم بياخدوا نفس الشكل. هبدأ دلوقتي أربط الجوانب، بدخل خيط في أول مربع وبسحبه، وبعد كده بدخله في المربع المقابل ليه وبشد الخيط وبفرده كويس. لو حسيت هنا ان في بلاستيك واضح او في حاجة بتشوك، فبدخل الخيط مرة تانية في اول مربع وبحدد طرف الخيط كويس، وارجع لاول مربع دخلت في الخيط من قاعدة الشنطة وبدخل الخيط فيه مرة كمان. هيكون في ضغط شوية على المربع، علشان كده لازم احدد طرف الخيط كويس. فبسحب الخيط، وبكده انا اكون غطيت البلاستيك. شايفين هنا خلاص بقى شكله طبيعي، فهبدأ دلوقتي ارجع مرة تانية واكمل ربط الجوانب. انتهيت من ربط الجوانب، هبدأ دلوقتي أثبت الجزء الخاص بالسوستة. هربطه بشكل عادي جدا من أول مربع عندي من فوق، هدخل الخيط فيه أسحبه وأرجع أسحبه برضو من أول مربع موجود عندي هنا في الشبك، بثبته كويس. بعد كده بكمل الربط. بالنسبة لإيد الشنطة، الخيط بيعدي من تحت من هنا لفوق، وكأنها غرز على أطراف البلاستيك بالنسبة للجزء الخاص بالإيد بس.
فالخيط بيلف حواليها، يعني هو بيلف فوق البلاستيك وبيدخل كمان في المربع بتاع السوستة من الناحية التانية، وبكمل الربط بالترتيب ده. انتهيت من ربط شبك الخاص بالسوستة بالشكل ده. فاضل عندي أطراف الخيوط اللي كانت موجودة في الجوانب. أطراف الخيوط دي أنا هقصها وهلزقها من جوه. ده عندي هنا طرف واحد وفي أطراف تانية قصيتها، فهقص الخيط وألسعه بالنار، وبعد كده بلزقه جوه في جوانب الشنطة. لو أنا خايفة إن أنا أبوظ البطانة لأن الخيط بيكون سخن، فأنا ممكن بس ألسعه لسعة خفيفة وأخيطه بإبرة وخيط ملابس. في الحالتين لازم يتقفل بالولاعة لأن الخيط ممكن يسرفل، فأنا ممكن أخيطه بإبرة وخيط ملابس أو ألزقه على طول لو أنا متأكدة إن أنا هعرف ألزقه في مكانه الصحيح، مش هيجي في أي بطانة، هو هيدخل في النص بالظبط. ممكن اخيطه، شايفين من هنا اعدي ابرة وخيط نفس اللون ويدخلوا جوه ويثبتوا الخيوط. اخر خطوة هركب الاكسسوار وهتني الاطراف المعدن تحت البطانة، بعد كده هركب السلسلة. دي كده ابعاد الشنطة والمقاسات بالطول والعرض وعمق الشنطة. وده الخيط اللي اتبقى معايا تقريبا كده ازيد من ربع بكرة خيط، ودي الخيوط اللي اتبقت معايا في النهاية. الشنطة جميلة جدا وبسيطة، فكرتها سهلة والغرز بسيطة قوي للمبتدئين، فأتمنى تجربوها، وأتمنى لو حد عملها يبعتلي الصور على الانستجرام. أتمنى يكون فيديو النهاردة مفيد لكل المبتدئين، مفيد لكل حد بيحب شغل الكنفة البلاستيك وبيحب يتعلم حاجات جديدة. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله.